البنات الغزالات كي دايرين؟ تتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله باذن الله. بروكسل غادي نديروا واحد الجوله تما كاينه. هانتوما كاين حاجه صورتها غادي نوريها لكم، كاين حاجه شفتها نوريها لكم. المهم نبدلو شويه الروتينات ديال الدار، دائما الماكله في الدار فهمتوني. دونك اليوم جالس في الدار راجلي، دونك قلت علاش لا نبدل شويه الجو. فوالا نتوما معايا، اي حاجه درتها غادي لا كرون بلاص ديالهم هادي ديال غي دو نوف. غادي نشوفوا لونطري ديالهم هي هادي. يمكن لكم تدخلوا لهاد السونطر هذا، تصور فيه لي ماغازان ومي لونطري ديال المغازات من هنايا. وهيلتون هذا هو هيلتون ديالهم، شيراتون لي شال 5 اورو. كتشوفوا على الالوان دي بغيتو. طون جو فوار هاد المغازه البنات، حيت كاينه الموسيقى خصني نحيد الصوت ديفينيتيفمون. هانتوما كما تشوفوا جميع الشالات 5 اورو 15 اورو. هذا لاسوا بيور سيلك دايرين حتى هما 8 اورو. المهم ما نعرف واش ديال الشينوا ولا ما نعرف، المهم انا بان ليا كاتبين فيه دايرين فيه لاسوا 100%. نتوما غادي تشوفوها في التيكي. غادي قلبت هادي الشال رطيطب، ما دايرين هنايا 100% انه بيور سيلك. ما فهمتش واش بصح ولا لا، والله اعلم. المهم دايرين لها 8 اورو لاسوا. فوالا هادشي اللي كاين فيه جميع الالوان كما تشوفوا. اللي بغيتو اي لون بغيتو كاين. شوف بريكسل كي دايره. او لا لا او لا لا او لا لا قدام اورانج. maintenant les vitres sont nettoyées là. دابا الشراج دابا راه منوميك مي بعد خطرات تلقاي شي اوكازيون. يا combien ça coûte ça? Je regarde les motos. Comme ça au travail, c'est bien quand même. Et combien ça coûte? Ça coûte dans les 5 000 euros. يا C'est pas ça. مو صافا. شو هاد الكوطات هادو يجي الاواني ديال الطبخ. باش نديري لهم لي دايره لي برومو فيهم. هذا عجبني، هذا زوينين. كومبيان سا كوت سليله؟ سيت صاك هذا عجبني. كومبيان سا كوت؟ 105. سي بو ها. كي جاكم هاد الصويك عجبني. Il est beau hein. Tu veux voir? Tu veux? Oh, il est bon, c'est bien. Tu veux? Après, on va voir d'abord les autres. في الملاصه ديال المكياج. دونك فوالا غادي دابا ما نطلعش للفوق حيت غادي نمشيو هادو البلاصه ديال الماغون، انواع ديال الماغون. المهم كاين بجميع الانواع. المهم هاد انو فيها جميع اللي بغيتو محطوطه في هاد الكالوري هذا. جميع لي مارك اللي باغيين كاينين هنايا. كاين لي موان شير، كاين لي بلو شير. فوالا كما تشوفوا هادي البلاصه ديال شانيل لي كاكاويت. فيها 4 ايطاج. دونك غادي نطلعوا دابا حنايا الميديا ماركس باش نشوف شي حوايج تما كاينه ديال بور لو جي اس ام الكتروميناجير. تلقاوها هنايا في هاد الميديا ماركت. دونك غادي نمشيو لها نشوفوا شنو كاين فيها. ماشي فيكس دونك خاصك تقبطيها انا. سا كوت 119 دونك سي با لا بين. غادي نشري انا غير الصغير هادو. نشري هذا نبدا نشري هذا راس كوميم لي فيكس.
نشري ميكس تطحن. هذه يدويه تديريها غير بيديك. خلاص هادو تطحنيهم بالكتريك هادو. المهم دابا غنشوف شكون اللي غادي ناخذ فيهم. البلاصه ما عمرنا ما نزلناها، هي زوينه فيها. Tu peux la voir ça? Tu peux le prendre celui-là? Tu dois filmer. Prends ça. Qu'est-ce qu'il y a dedans? Ah, on n'a jamais été ici. Elle est bien. Elle n'est pas loin de la rue du Neuf. La rue du Neuf, elle est tout au droit. تمشي على طول تلقاي فراكم في لا رue du Neuf. شوف هذا عمري ما دزت من هاد الجهه، تندوز دائما على طول، مي هاد البلاصه ما عمري ما دزت منها. لي بيان. Il est bien? Il est bien, hein? التتيمه ديال لا رue du Neuf. المهم كاين بزاف د المكازات، مي انا ما داخلش للمكازات بزاف. دونك غادي كاين بزاف لي طرافو عندهم دابا هنا في بروكسل. هذه واحد المره دخلت لها، راني عندكم في اليوتيوب، عندكم ديجا درتها في واحد الفيديو. تنبغيش نعاود الحاجه نعاود نغيبيتيها. دونك دي لا غران بلاص ديالهم. Ça c'est la grande place de Bruxelles, voilà. Théâtre Royal de Montreux. Passez une. C'est. Faites de vélo, hein. Les gauches avec les chantures. Il y a tous les sortes de huîtres, hein. Et les frites. Le camion. Toujours il y a les camions ici. Les bus, tu veux dire? Non, mais il y a même les camions. Ah, c'est les touristes. Voilà. باش معروفة بروكسل. دونك الفوق كاينين ريستورون، on a déjà monté en haut. On va sortir une fois. Oui.
حتى دابا لقينا كلشي دابا مشدود. كنا صافي لونطون. شحال هادي كومبيان دي زاني كنا ايتي ديجا ايسي؟ Je pense que c'est 9 ans passés. 9 ans باسي ديجا طلعنا الفوق. كاين واحد غيستورون فيها مي دابا كلشي لقيناه مشدود. ما جيناش بكري باش ندخلو باش نوريكم شنو كاين لداخل. دوماج سي تري دوماج. فوالا مانو كوني في قلب العاصمة البلجيكية بروكسل. فوالا لقات الجو كي داير عندنا حنايا. جو مكهربون تنتسناو المغرب. فوالا في حق لداخل داكشي زوين عندهم مي سي دوماج جينا متاخرين. هنا تتقطعوا لي تيكي هنايا. هنا جميع اللغات مكتوب هنايا فيها. ترى دونك جميع اللغات مكتوبين هنايا. العربيه الشينوا اللي لقيتو حليتو عليه فمكم كاينه هنا. ويلكم مرحبا بكم في مدينة البلجيكية. هذه انا هنايا ما تنجي تنزور دائما بروكسل مي ما عمري ما شفت مره واحده اللي شفتها زرتها من الداخل مي من بعد ما عاودتش رجعت. دونك باش نوريكم دابا سولمون سيت بلاص هي لا ناتور. كاين الطبيعه هنايا. بغيتو حديقه تجولوا ديروا سبور تجيو لهنايا. الناس تيديروا شويه الرياضه في الصباح ولا حتى الليل تيديروها. كبيره وهاد الحديقه اللي نحط لحدا لوطوميوم كبيره. الناس تيديروا سي منتزه. هذا منتزه ديالهم. تجيو تشموا الناس تستنشقوا الهواء النقي في الصباح. مي دابا تيبلاضيو شويه تيتمشاو. Là-bas, il n'y a pas. N'a pas. On va monter, peut-être qu'on peut trouver. Hein. Bon, dans l'hôtel, là-bas en face, tu peux trouver boire de café. Ah, yeah. هادو لي تروتينير هادو اوليو باش تمشي بالفيلو تقدري انكم تكريوهم بلا كارت. Tu payes avec la carte ou non? Moi, c'est ça. Au lieu que le vin, je vais voir comment ça fonctionne. Donc, هادو GPS. Télécharger une application. Ah, tu télécharges une application et après? Et après, tu paies avec ton carte de crédit. Hein. Tu dois mettre ton visa dessus et après, il tire. Hein. Ah, c'est avec le GPS. Hein. Mais tu peux Il pas monte. voler les gars. Ah, et tu peux pas voler. Hein. Le maître fait. Il fait le bruit. Hein. C'est au stand aussi, ils ont. Ouais, au stand aussi. Hein. Jamais vu ça. شوفي انت دابا اون فوا ما خلصش تبدا تغوت. دابا داروا هاد السيستم هانتا. Je vais le faire. Mais non. Moi, une fois faire ça. Ouais. هادو دابا داروهم بحال شكل لي فيلو اللي كنت وريتكم في ليله. هادو دابا دايرينهم حتى في بروكسل. فوالا هاد البلاصه هادي كاين عاوتاني تتكريو الفيلويات هادو العاديين بلا كارت. تتخلصوا بلا كارت. وهنايا تتخلصوا بلا كارت. تخلصوا بلا كارت هنايا. فرارة. فوالا donc il y en a plusieurs magasins ici. On va aller maintenant après on manger. Hein. On va boire d'abord un café, après on va faire. On va manger. Voilà.
ندخلوا لها دابا اللي كاينه في بروكسل. شفتها باغ انترنيت، غادي نجيو فوار كومون إلي. دار الضمانه. Il y a même la caméra ici. J'ai pas encore filmé ce côté. Sorry. Pardon. Donc voilà, il y a avec le buffet. Hein. Voilà. Après moi, après, je dois filmer d'abord. Tous les sortes de الفطائر. Excusez-moi. Excusez-moi. السلام عليكم. Voilà chef cook. Merci. Merci beaucoup. Merci. ندير لكم الاشهار ترحموا لك. ياك Ouais. غراتوي. شكرا. لا لا يعطيكم. الريحه ديال الطنجال، ها؟ الريحه ديال الطنجال جو بونس ياك، ولا هادي سميتو قول لي البقوله، الريحه ديال البقوله محريره. ماما ماما اكسكوزي موا. دي محريره كنجدو. ولا لا تبارك الله شوف الناس في البوفيه. هذه صوب دو كاشير. On va pas répéter, hein. Voilà. Oh là là. دوك حنا غادي دابا نسيرفيروهم منين. فوالا كل واحد شنو حاط راسو. فوالا السيد يقدم الحريره. ها فوالا كيك بصحة. هادي خلاص الصالون ماروكان. دونك كنتو تخدموا من لاندي جوسكا سامدي والديمونش 7 sur 7. تبارك الله ما شاء الله. المالح والسكر الشباكيه بطبوط ملوين كالامار. المهم كلشي ميلونجي. جي ميلونجيت كلشي اتاي عصير. فوالا هادشي اللي كاين. المهم انا نشوف كي داير. كومون صاي الحريره لي بيان. نقول لكم زعما داكشي تيشهي ما نقول لكمش. داكشي تبارك الله الطباصل تخواو اون فوا تيخواو عاود تيرجعوا يعمروا. دونك هذه الحريره. دابا غادي نخرج للطيراسه نوريكم الطيراسه كي دايره في الوقيته ديال الصيف. بنادم تياكل حتى هو تما تيديروا لي باربيكيو تيديروا المشاوي. هذه الطيراسه اللي بغى بنادم يكمي ولا شي حاجه بحال هكا.
مي دابا جامعينهم حيت الشتا تطيح. دونك هادي هي ظهور. فوالا. اوه البرد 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 اخويا البرد. البرد. هي سي سا. تلحس كلشي تلحس كلشي تلحس. ما خديتشني انا سيت. روتور او ستوند. الرجوع إلى مدينتنا. هذه هي الريستوران. سي مانيفيك إلي بيان. البنات أفطركم وليلتكم سعيدة وإلى حلقة مقبلة إن شاء الله. ولا تنسوا الدعم في القناة ديالي سلسلة والاشتراك. ولا تنسوا الضغط على الجرس لكي يصلكم